نديرو مقارنة بين رشيد بن عيسى ومولود المعمري. وحدين قالك دير لنا شوفنا واش مولود المعمري يطلع ولا ما يطلعش. هادي نورمالمون نتوما تاني ديروها وحدكم. المهم نشوفو اسكو مولود المعمري قالك يطلعوا لي زارتيكل سيونتيفيك تاعه في جوجل سكولر ولا ما يطلعوش. اللي ما شافش الفيديو اللي درت على رشيد بن عيسى غادي يلقاها هنا الفوق في لا فيديو ولا في الديسكريبسيون، ولا يروح للقناة تاعي غادي يلقاها تما. مولود معمري. اوكي. مولود معمري هاو طلع. لا كولين اوبليي. مولود معمري في الارشيف تاع الجامعة الجزائرية. لي إسفرا. بويم دو سي محمد ومحمد. تكست بربر. مولود معمري. L'opium et le bâton. مولود معمري. صح هذا سي ان رومان. مولود معمري تاني. Le sommeil du juste. Culture savante. Culture vécue. هاي في الباجة الأولى طلع مولود معمري. Dialogue sur la poésie orale en Kabylie. Entretien avec مولود معمري. De bons usages de l'ethnologie. من الصفحة الأولى يطلع. La traversée. Pareil. Dialogue sur la poésie orale en Kabylie. Entretien avec Tahar Djaoud, suivi de La Cité du Soleil, sauté en 3 tableaux. Précis de grammaire berbère, Kabylie, مولود معمري 1887. باختصار بلا ما نكمل غادي تلقوا هنا لي زارتيكل مشتين. ليكسيك فرونسي توارق. مولود معمري. واحد يكون سبيسياليست دار ولو ارتيكل سيونتيفيك واحد تلقاوه هنايا. نفكركم باللي مولود معمري اصلا مات في 89. ربي يرحمه. ف مولود معمري اللي مات في 89 عنده لي زارتيكل سيونتيفيك تاعه اللي كان قبل جوجل. مولود معمري مات قبل ما تجي جوجل، كاين لي زارتيكل سيونتيفيك تاعه هنايا في جوجل سكولر اللي طلع لكم لي زارتيكل سيونتيفيك. وهذا لي مسيو هذا رشيد بن عيسى مازالو حي، ولا ارتيكل واحد طلع له، ولا ارتيكل واحد، لا بالعربيه ولا بالفرنسي. جيسبيغ راكم فهمتوا دروك. اي انسان مبارطاجي ولو ارتيكل سيونتيفيك واحد يطلع. اذا كان صح عنده السيد هذا، اذا كان صح يدعي انه هيستوريان ولا جو سي با كون، مش عارف شراه يقول جو بونس هيستوريان، مش عارف ايش مختص هذا كل خطره شراه يقول لهم رشيد بن عيسى. المهم راكم شفتوا بعينيكم. بغاف انا لو كان باغ اكزومبل يجوا يسقسوني يقولوا لي شكون اللي نهضروا، شكون اللي باغ اكزومبل في تمازيغت ولا نسقسوه، شكون اللي نسقسوه في تمازيغت. لو كان نبغوا نجيبو كيما هادو قناة النهار ولا الشروق، ولا تبغى تجيب كاش واحد شكون. دروك في الحيين كاين سالم شاكر. سالم شاكر. سالم شاكر اسبيرون يطلع. سي با سا، سي با un footballeur irakien. avec un C. سالم شاكر. فوالا هاو سالم شاكر. linguiste, est un universitaire algérien, docteur en lettres, spécialiste de linguistique berbère,
غنطلع لكم كاع الويكيبيديا تاعه. بروفيسور دو لونغ بربر على لونيفرسيتي تاع مارسي. هذا الدومين تاع لا لونغ بربر عنده كتب بربر aujourd'hui, manuel de linguistique berbère, linguistique berbère, étude de syntaxe et de diachronie. تاني نزيد نخبركم. المهم سي ان بروفيسور راه يقري، وهو اللي راه مسؤول دروك على لونسيكلوبيدي بربر. جو بونس بلي قاعد تطلع هنايا لونسيكلوبيدي بربر، اللي كان حاكمها غابرييل كوم، واللي دروك راه حاكمها سالم شاكر. Docteur en lettres, spécialiste de linguistique berbère, professeur de langue berbère à l'université de Marseille. إنسان الدومين تاعو هذا مختص تاع بصح في اللونغ. ها هي depuis 2002 à la suite du décès de Gabriel Combe il dirige l'encyclopédie berbère. l'encyclopédie berbère اللي راهي دروك مخرجة 43 كتاب، راهي في لوفاج، راهي في 43، ومشاركين فيها أكبر المختصين. هاي لوتور فيها 14 ريداكتور و 17 باغان، وأكبر المختصين فيها، أكبر مختصين في لافريك دو نور وتمازيغ وكل شيء يشاركوا في لونسيكلوبيدي بربر. الوغ باش تكون انت ديريكتور دو لا بوبليكاسيون تاع لونسيكلوبيدي بربر، هاي كان حاكمها غابرييل كومب من 84 ل 2002، ومن 2002 راح حاكمها سالم شاكر. فها هما اللي هاي كوميتي دو ريداكسيون، ها هما هادو كاع. شوفوا كاع ethnologie et anthropologie توارك فريمون دي بيون في هاي. شوف محمد أركون كوم إسلامولوج، راكم تشوفوا كاع في كاع لي دومين، بريستوار، لانثروبولوجي، بونيك، اثنولوجي، توارك، سوسيتي ماروكان، هيستوار انسيان، ايجيبتولوجي، موين اج، هيستوار انسيان، بريستوار، الاندلس. فاذا بغات قناه الشروق والنهار تجيب كاش واحد يهدر ولا يجيبوا سالم شاكر، مسيو سالم شاكر. ها هو يجي لالجيري سالم شاكر، ها هو مسيو سالم شاكر، ويجي لالجيري، يجي لالجيري هو. فيستضيفوا واحد كيما هذا اللي سبيسياليست في الدومين تاعو. المهم جاسبر راني حطيت لكم على مسيو مولود معمري، وهاي كيما قلت لكم اذا بغاو يجيبوا كاش واحد يحكي على امازيغيه ولا تمازيغ يجيبوا سالم شاكر. و جو بونس بزاف اللي راهم يعلقوا ولا ما على بالهمش بلي انا ماشي كابيل. مي فخير ماشي كابيل، ما حصليش شرف باش نكون كابيل. وراني قلتها في اللي ما سمعنيش راه ما سمعش الفيديو الاول تاعي اللي درته بلي انا ماشي كابيل. لو كان جيت كابيل لو كان نقولها ديراكتومون في كي نجي ندير الفيديو تاعي ديراكتومون نقول لكم انا جو سوي كابيل. ظنوا بلي غادي نحشم منها لو كان، راه بالعكس راني نكون فيار لو كان جيت كابيل. ما حصل لي شرف باش نكون كابيل. و جو بونس هادي صاي هاد لو سوجي يديباسي دروك تاع كابيل. راه الناس نورمالمون الناس راهي تقرا، الناس راهي تعرف بلي لي زالجيريان سي دي زيمازيغ. راه كاع ايمازيغان، كاع لي زالجيريان ايمازيغان، ما راهش غير لي كابيل ايمازيغان. لا كابيلي سي كلير هي القلب تاع ايمازيغان، القلب الحي تاع ايمازيغان في لاجيري. مي اللي راهم يحكوا على هادي لا كوز بربر ولا راهم باغتو،
تلقى بارتو في الجيري يحكوا، سواء في الشرق في الغرب في الجنوب في الشمال بارتو. اي بان جيسبر راني رديت كي يبغوا يستضيفوا كاش واحد ولا يستضيفوا دي سبيسياليست باش ما يبقوش يحكوا، خاطش لا سيونس ماشي كيما يديروا هكا تاع وحده هادي تشبه لهادي ولا نو. يليق تجيب وحدين دي سبيسياليست اللي يعرفوا واش يهضروا، اللي قارين اللي مبيبلين دي زارتيكل سيونتيفيك، اللي كيما على بالكم قلت لكم بلي زارتيكل سيونتيفيك باش تبيبلي يليق لك يديروا له ديجا البير ريفيو قبل ما تبيبلي، يديروا له البير ريفيو. هاو سالم شاكر نطلعوه نديرو سالم شاكر في جوجل سكولر، استنى تشوف. هاو سالم شاكر جوجل سكولر. نشوفو سالم شاكر. سالم شاكر قامت باج الأولى تطلع Berbère aujourd'hui, Berbère dans le Maghreb contemporain. Introduction au domaine berbère. Linguistique berbère, étude de syntaxe et de diachronie. Manuel de linguistique berbère. هذا هو السيونتيفيك كيما هاك مي فخير. سيونتيفيك تطلع دير جوجل سكولار يطلعوا لي زارتيكل سيونتيفيك. واللي هادو اللي ما مختصين في حتى حاجه ما يطلعوش في جوجل سيونتيفيك في جوجل سكولار، ما عندهمش دي زارتيكل سيونتيفيك مبيبليين، خاطش غير يهضروا تلقاهم غير في لي فوروم كلشي، تلقاهم في جوجل عادي بصح جوجل سكولار ما تلقاهمش كاع. هذه هي. ميرسي. هيا عطو.